كي نقولوا الصيف نقولوا موسم الافراح، الخطوبات والاعراس. واليوم خممت فيكم وجبت لكم هاد الشطيطحه باللحم على طريقه الاعراس اللي تحضروها في وقفه، تجي بزاف بنينه وما تشدش كامل اليد. باش حضرتها جبت لهنايا هاد الكوكوطه من la marque Multi Smart، راح نحط فيها شوية تاع زيت، زبدة ولا سمن، نحط les morceaux تاع اللحم وراح نقليهم مليح. باش هاد الشطيطحه تجي بنينه لازم اللحم يتقلى مليح. ومن بعد جبت هاد l'hachoir من la marque Multi Smart اللي جاي digital، تقدروا ترحوا فيه الخضره، اللحم، حتى تقدروا ديروا فيه المايونيز، وفيه six lames، يعني هكا راح يرحي لكم حاله. ال bol تاعو مخدوم بالزجاج، la capacité تاعو 3 لتر، وفيه تانيك هاد ال tapis antidérapant اللي راح يشد ال bol وما يخليهش يبوجي. حطيت هنايا حبه بصل مع نص راس تاع توم، وراح نريقلي هنايا الجهة تاع الخضره. نكليكي هكايا يعني على حسب الحاجة اللي نكون حنرحيها، ونخليه يدور وحده. ومن بعد تمتم راكم حتلقاو هذاك اللحم ولا الخضرة تاعكم مرحيه هايلة. هنا البصل تاعي ترحى والثوم راح نحطهم فوق هذاك اللحم، ودائما نقلي على نار تكون متوسطه، ونغطي هكايا على الكوكوطه بلا ما نغلق عليها، ونبدا نزيد في الملح مع التوابل. راح نسحق هنايا الملح على حسب la quantité تاع اللحم. عندي فلفل الكحل، شوية تاع العكري، مغرفه تاع طوماطيش مصبره، نقليهم مليح. ومن بعد زيدت حبه طوماطيش اللي كنت رحيتها، ودائما نقلي ونحط الماء هنايا يسخن. راح نمرق بالماء اللي يكون سخون يغلي، ونزيد شوية تاع الحميصه، نغلق على الكوكوطه. وهنا قبل ما يطيب اللحم مليح زيد شوية تاع الكمون، نزيد نخليه واحد ال5 دقائق، وهكا الشطيطحه تاعي راهي واجدة وجات بزاف بنينه. جات هذيك la sauce خاطره، الريحة تاع les épices بزاف هايلة، واللحم جا طري ويذوب في الفم.